غنعطيكم احسن ثلاثة تمارين اللي كيقيسوا عضلة ال biceps. اول تمرين اللي هو على كرسي مائل 45 درجه. فوضعيه هذا التمرين كتعزل لينا عضلة ال biceps، بحيث عضلة ال biceps بوحدها اللي كتخدم في التمرين وما كنعطيوش فرصة للعضله المساعده، وبالتالي عملية التركيز كتكون اعلى، وكذلك من ناحية الضخ ديال الدم كيكون رهيب في التمرين. فبالنسبه لطريقه التمرين، هو من الكتف ديالي الكوع نخليه fixe، والوزن نطلعو شوية حتى للصدر ديالي ونهبط. فبالنسبه لي هذا رقم واحد من بين احسن تمارين لعضلات ال biceps. التمرين الثاني اللي هو zigzag بال barre. هذا التمرين كلاسيكي وكيخدم لينا ال short head، وهذا من بين احسن التمارين الا بغيتي عضلة ال biceps ديالك تكون كبيرة. بالنسبة للتمرين الثالث، فوضعيه التمرين كيخلي عضلة ال biceps معزولة عن الجسد، وبالتالي كيكون تركيز اكثر على العضله.